ملاحظين اللي قاعد يصير؟ ايش كمية المصايب اللي صارت في عالم التقنية في هالشهر؟ ما بدينا. المحلات اللي تنسرق، الخلفيات اللي تخرب الجهاز، الأجهزة اللي يمكن تلتغي أو تتأجل والله مصايب كثيرة. وفي خبر واحد هو اللي مرة رايق. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول. اشتقت لكم أسبوعين ما نزلنا أخبار، فشكرا لكل واحد فيكم قاعد يتفرج الحين. وبسم الله أبدأ على طول بالخبر الأول، ونتكلم على فيفو اللي حينزلوا سلسلة جديدة من الجوالات. نتكلم على الإكس 50، الإكس 50 برو، أكيد الإكس 50 برو بلس. واضح عادة البرو بلس حتصير عند شركات صينية كثير. نتكلم على قدرات الكاميرا، هي الشيء الأساسي، وحاجتين صارت مثيرة للاهتمام. أولا التركيز على الفيديو بقدرات نفس الجوالات هذه، بالذات لما نتكلم على البرو والبرو بلس، وأيضا دخولهم للمنافسة بالشراكة مع مين؟ أوكي، سوني معروفة تجيب حساسات كاميرات، ولكن أيضا حساس من سامسونج. ونتكلم على الجي ان 1، هذا الحساس بيكون في جوال الفيفو اكس 50 برو بلس. هذا الجوال وإذا قدر يحصل على قدرات جديدة من سامسونج، نعرف أنه أيضا سامسونج فتحت خط إنتاج جديد وخدمات وتزويد قطع لأحد الشركات الصينية الأخرى، وهنا منافسة جديدة تدخلها سامسونج. سامسونج حبيبة الكل، ترى تنتج للكل يا جماعة، مهما قلتوا تنتج لكل الشركات، صح ولا لا؟ ارجع واكد انه هذا الجوال بيجي بقدرات ممتازه من ناحيه الكاميرا، وايضا الابتيكال زوم وقدرات اخرى داخليه في نفس الجهاز. تعودنا من شركه فيفو ان نشوف تقنيات قويه منهم، ولكن ما تعودنا منهم يكون لهم حضور ممتاز وثابت في المنطقه عندنا، فمتحمس ومتشوق لهذا الامر مع جوالاتهم القادمه باذن الله. هنا انتقل على الايفون، والايفون 12 يمكن يتأجل. كلنا شايفين المشاكل اللي قاعدة تصير حاليا في الولايات المتحدة الامريكية. الحين مو هذه المشاكل اللي حتأجل مسألة الايفون، بل القدرة الشرائية والتصنيعية وايضا مشاكل اقتصادية في العالم اللي قاعدة تصير. فعارفين انه سنة 2020 مثيرة للاهتمام باشياء كثيرة. احنا قاعدين في البيت صار لنا زمان، واشياء كثيرة قاعدة تصير من حولنا، وكمان يعني أشياء كثيرة قاعدة تصير من حولنا. فهنا نقدر نقول إنه نعم، الآيفون في بعض التقارير تؤكد إنه حيكون في شهر نوفمبر إطلاقه وتوفره، على عكس العادة شهر سبتمبر. والسبق قلت لكم في أحد الأخبار إنه متوقعين في أكتوبر يصير الجوال يعلن وينزل للأسواق، ولكن تأخير شهرين هذا شيء غير مسبوق. وأيضا شركة آبل لو هي بالفعل تبغى تجيب نجاح كبير مع هذا الجوال، لازم تخططوا بشكل جدا ممتاز. تخطيطهم للجوال وإطلاقه في وقت صحيح أكيد حيجيب معه نجاح أكبر، لأنه ملاحظين الأشياء الكثيرة اللي قاعدة تلتغي. فأول شيء مؤتمر سوني وبلاي ستيشن 5، الجهاز الجديد المرتقب اللي متشوقين له. كان يوم الخميس هو اليوم الأكبر، وكان المفروض في حلقة الأخبار أعلن لكم أنه حيكون في تغطية مباشرة للبلاي ستيشن 5. هو نعم جهاز ألعاب، ولكن قدراته التقنية عالية، وما يجينا جهاز ألعاب إلا كل كم سنة. وين؟ يعني ننتظر من جيل لجيل بشيء جدا كبير. فهالجهاز تم الإعلان رسميا ومن حساب سوني بلاي ستيشن إنه هذا الجهاز حنتم تأجيل المؤتمر، ما تم تأكيد التاريخ الجديد. وهذا نفس الأمر اللي صار مع الأندرويد 11 ومؤتمر المطورين اللي برضه حيصير في شهر جون، وذكرت أندرويد إنه بنأجله. طبعا هالمؤتمرات تأجلت عشان الظروف اللي قاعدة تصير في الولايات المتحدة الأمريكية من مظاهرات وشبة كبيرة ما بين الشعب والحكومة. في مؤتمر مهم جاي، مؤتمر أبل. طيب وش بيصير في مؤتمر أبل؟ الحين في مؤتمرين عارف عنهم، واحد منهم متأكد إنه بيصير في تاريخه، إلى الحين ما جاني التأجيل، وإلى الحين ما جاني التصريح إني أقدر أتكلم عليه، وحيكون تقريبا بين 10 و12، بين 10 و12 من شهر 6. هالمؤتمر في الولايات المتحدة الأمريكية وحيكون رقمي بشكل كامل. الحين برضو لو تكلمت على المؤتمر حق آبل، ما جانا خبر للحين، وما تأكد إنه مؤتمر مطورين بيأجلوه ولا لا. الظروف العالمية نقدر نقول بدأت تهدى وبدأت تضبط، ولكن الظروف الأمريكية هنا بدأت تتوتر بشكل جدا كبير. تتوقع المؤتمر يتم تأجيله أو لا؟ هل تتوقعوا هذا الشهر، شهر جون، شهر 6 حيكون أسوأ شهر في عالم مؤتمرات التقنية في العالم أو لا؟ ترى الأخبار كل ما لها حتسوء أكثر وأكثر. فمن الحين أقول لكم على حسابي في إنستغرام في مسابقة وحتنتهي قريب، والمسابقة جوائزها حوالي 15,000 ريال، فلا تفوزكم لأنه عالمية، أي شخص يقدر يشترك، وحسابي معروف على إنستغرام، بحط لكم رابط الحساب بالوصف. أحد الحركات اللي موجودة في الآيفونات إنه مع بعض المواقع لما تسوي تسجيل دخول حتتمكن من
تسجيل الدخول باستخدام الابل اي دي او sign in with Apple تحديدا. هذه اسم الخاصيه انك تسوي تسجيل دخول مع ابل، نفس تسجيل الدخول مع جوجل، نفس تسجيل الدخول مع فيسبوك وغيرهم من الخصائص. كميه الامان اللي موجوده بهذا الامر جدا كبيره، الين ما تم اكتشاف انه لا، في ثغره تمكن الطرف الثالث او مواقع الطرف الثالث اللي تحتاج تسوي دخول عن طريق sign in with Apple انهم يسووا verification code، نقدر نقول رقم توثيقي وهمي. هذا الرقم يحسس الجهاز انه هو الشيء الصحيح، وبالتالي يقدر شخص هاكر يدخل على الجهاز ويحصل على المعلومات. بس اطمنكم، التحديث الاخير اللي جاء وما قبله من تحديثات ايضا المفروض انها صلحت هذه الثغره، فما في شيء تشيلوا هم عليه، وايضا ما في اي تقرير يؤكد انه تم استغلال هذه الثغره. فامورنا في السليم، كل شيء تمام، امورنا ماشيه والحمد لله رب العالمين. بس وش سالفه التحديث؟ نتكلم على 13.5.1، هذا التحديث الاخير اللي يجيب معاه اشياء امنيه، ونتكلم على تحديثات اخرى كثيره واصلاحات على النظام حسب المتوقع يعني. بس الامني هو الشيء الاساسي. الامور صعبه ما بين تويتر وترامب، صح؟ الرئيس الامريكي دونالد ترامب وتويتر صارت مناوشات بينهم بشكل جدا كبير، وايضا الرئيس الامريكي وقع على اتفاقيات وبنود جديده تمكن محاكمه الشبكات الاجتماعيه وتقلل من سقف الحريات اللي موجوده على الشبكات الاجتماعيه من ناحيه حريه الراي اللي تربك المجتمع. فهنا لما نتكلم على شيء في ارباك وهز للامن، فهنا نتكلم على اشياء صارت ممنوعه وغير قانونيه، وبالتالي بامكان الولايات المتحده الامريكيه محاكمه الشبكات الاجتماعيه. تويتر خافت، واكيد كل الشبكات خافت اللي موجوده هناك. وايضا نتكلم على شيء اساسي، انه مارك زكربيرج وجاك دورسي اكدوا الاثنين، يعني فيسبوك وتويتر، اكدوا الاثنين انه ابدا ما يمكننا ان نتدخل في مساله توثيق الحقائق اللي يذكرها الرئيس. يعني معليش، رئيس دولة وموجود وانتم لسه على تغريدات اللي هو قاعد يسويها قاعدين تحاولوا تسووا شد واخذ. ما شفتوا ايش سووا في هواوي؟ ما شفتوا المسكينة هواوي؟ هنا عاد يبينا يا دقة حزينة يا ابيض اسود ولا شيء. هواوي حاليا كسرت كل شيء من ناحية التوقعات. فلحظة على اساس انه شيء حزن؟ ابدا. هواوي قدرت تستمر، تبدأ تصنع، تنزل أجهزة، ترسل أجهزة، تضبط أمورها، رغم أنه كلنا توقعنا لها الخسائر إلا هي مستمرة بشكل جدا كبير. أنصحكم تشوفوا الفيديو حق أحمد بوعريكي ورسالة إلى هواوي. كلنا نحترم هواوي، محترمين ومنصدمين من الشيء الكبير اللي قاعدين يسووه. ما أتكلم على البزنس ما بيننا وبينهم، أتكلم على كيف أنه هم واثقين وقاعدين يمشوا رغم عكس التيار ضدهم مع جوجل، إلا أنهم قاعدين يمشوا أمورهم. يعني شركات فوق كل شيء قاعدة تستمر، هذا الشيء يخلينا نحترمهم. ما قلت انه لازم كل واحد يشتري جوال هواوي، ولا قلت ابدا انه كل واحد لازم يقيم اختياراته ويلاقي انه هواوي هي انسب له. لا، خدمات جوجل مهمة وتظل مهمة لكثير منا. ما انتم قاعدين تشوفوني على اليوتيوب وغيره من الشبكات الاجتماعية الحين. فهنا اقول نعم، هواوي قدرت تسوي الشيء اللي خوف كثير من الشركات الاخرى. تكلمت على سامسونج، حبيبة الكل، ما شاء الله صايرة سامسونج تنتج لكل وما تتكلم عن أحد، وتنتج أجهزة جدا كثيرة. فهنا أول شيء نتكلم على الفولد في جيله الثاني. الفولد اللي هو الجهاز الجميل، الجهاز الجميل، هذا الجهاز اللي مكن قدرة الجوال اللي ينطوي بشكل عمودي. وأتمنى أنه يتعدل هذا الأمر، أنه الزي فليب هو أقرب لي من ناحية استخدام، هنا أجمل من ناحية تبني الأعمال والبزنس. في نسخة ثانية جاية، والنسخة الثانية الجاية متوقعة في مؤتمر في شهر أغسطس بإذن واحد أحد. وأيضا هذا المؤتمر صاير حيكون أونلاين. وأيضا لو تكلمنا عن هذا المؤتمر، شيء أساسي فيه أنه نفس الفولد 2 تم تأكيد البدء في الإنتاج العالي لهذا الجهاز. فتوقعوا أنه ينزل السعر شوي، ترتفع الخصائص، وأيضا نتكلم على قدرة أفضل من ناحية الشاشة. فأنا متشوق له. أيضا لو تكلمنا على أحد أفضل الأجهزة اللي طلعت فيها سامسونج من جهتها، نتكلم على ال S20 Ultra. نتكلم على جوال جاب كثير من السلبيات والكلام السلبي عن المعالج والكاميرا. أول شيء المعالج، نسخة الكوالكوم ونسخة الإكسينوس، وأيضا من ناحية الكاميرا. الأولى سويت فيديو حليت الأمور وتكلمت عليها بكل شفافية، والتحديثات كمان خلت الفرق ما بينهم أقل وأقل. حيكون في تحسين لهذه النسخة مع الجيل الجديد من الأجهزة، ولكن نظل على ال S20 Ultra. ترى في تحديث جديد ال S20 Ultra، في التحديث الأمني، وأيضا في التحديث اللي حيمكن الأوتو فوكس بطريقة أفضل. ما حيستخدم الهاردوير قد ما حيتبنى السوفتوير في تضبيط الأوتو فوكس، وبالتالي تهدى الأمور شوي. فما شاء الله سامسونج والألترا قدروا يسووا شيء كويس. بس هل حيكون في نوت ألترا ولا لا؟ ما ندري. أما لو تكلمنا على النوت وتسريب لون جديد له، نعم
فالنوت 20 يمكن يحصل على لون جديد. وايضا التسريبات شبه اكدت انه هذا هو الشكل الاساسي اللي بيطلع فيه النوت 20. نتكلم على 4 كاميرات خلفيه، 3 كاميرات الاساسيه موجود عليها الحلقه البيضاء اللي تشابه لون الجوال من الجهه الخلفيه، وايضا جايبه امكانيات اضافيه من ناحيه القلم وتحسينات من ناحيه الشاشه وكثافه الشاشه. ما حنشوف الكاميرا تحت الشاشه مخفيه فيها ابدا، ما اظن في هذا الجيل، ولكن حيكون في اشياء جدا مبهره مع الجيل الجديد من النوت 20. جوال متشوق له، كل سنه تشوق للنوت زي ما تشوق للميت، ولكن مع الوضع اللي قاعد يصير مع هواوي الميت اكيد متشوق له، ولكن متشوق للشيء اللي بيضبطوه فيه، وشو هيقدروا يحطوا بمعالجهم وقدراتهم في هذا الجهاز. ايضا نتكلم على جوال الموتورولا ايدج بلس، رسميا حيتوفر في المملكه العربيه السعوديه. نتكلم على رسميه وحصريه مع الاتصالات السعوديه، والطلب مسبق متاح. مع الطلب المسبق حتتمكنوا من الحصول على التشارجر حقهم، الوايرلس تشارجر حقهم الخاص، وايضا باقات محدده. وهنا نتكلم على قدره التقسيط مع STC وقدرات اخرى من البيع والمتجرهم. على طول اطلب من اي مكان وانت في المملكه والحمد لله يوصل لك الجهاز 24 ساعه، امورهم طيبه. وهذا الشيء الجديد الرايق من ناحيه المتاجر الالكترونيه اللي عندنا، واستثمار كبير في بعض الناس قاعدين يسووه زي STC. بسم الله تبارك الرحمن. الموتورولا ايدج بلس اشوفه شيء جدا قوي من ناحيه موتورولا، جاء كذا ودخل على الملعب واحنا لسه ما نعرف له التاريخ الكبير القوي. مو تاريخ موتورولا ابدا، كلنا عارفين موتورولا، ولكن جوالات بريميوم فئه عليا من موتورولا تدفع لها $1000، هذه اول شيء شفناه قوي منهم، وفي خصائص وامكانيات جدا رائعه، فلا تفوتكم ابدا هالخصائص. سألتكم الحلقة الماضية أسوي مراجعة للبيكسل 4 بعد التأخير، هذا الشيء اللي صار مني واعتذر على هذا الأمر، ولكن أنتم شايفين الكثافة كيف في المحتوى، فأكثركم قال نعم وأبشروا، رغم أن الفرق بسيط بس أبشروا بإذن واحد. أحد المحتوى شغال عليه، وأصلا أحمد وأنا شغالين عليه، 2 من محبين البيكسل، فبإذن الله جاي لكم. ونختم بخبرين للأسف سيئين جدا، ولكن وش نسوي؟ واحد فيهم مرتبط بسامسونج، واحد مرتبط بأبل. أول واحد حق سامسونج، لما نتكلم على الخلفية اللي انتشر الكلام عليها في السوشيال وتسبب مشاكل مع الجهاز وتعليقات جدا عالية، بل إنه يمكن تتلف لك الجهاز بشكل كامل. المفروض التحديث الأمني يشيل لك هذه المشكلة ويضبط أمورك. إلى ما يجي التحديث الأمني لا تفكر أبدا بهذه الخلفية. وأيضا لا تنسوا إنه حتى إحنا لما نجي نشارك الخلفية ونشارك الخبر لازم نحط عليها إكس، لازم نحط عليها علامة على اساس ما تكون الخلفيه كامله. وش الثغره الغريبه البايخه ذي اللي بصوره يخرب لك الجهاز من جد؟ الشيء الثاني ما شاء الله عليهم، في بعض الناس توقعوا انه اجهزه محطوطه في محل على اساس انه الناس تقدر تستخدمها وتجربها، يقدروا يدخلوا على المحل ياخذوها ويروحوا يستخدموها عادي. الحين متاجر ابل في بعض الولايات المتحده الامريكيه وبعض المدن تم سرقتها وتم اخذ ما فيها من اجهزه. نتكلم على الكمبيوترات وعلى الجوالات وعلى الايبادات. هذه الاجهزه بالتأكيد كلها موثقة بأرقام عند نفس أبل، وعارفين كل محل وأرقام السيريال حقت كل جهاز. أي واحد من هذه الأجهزة يرتبط بواي فاي خارجي أو يتم التبليغ عليه ويرتبط بواي فاي خارجي، حيتم إغلاق الجهاز بشكل كامل وإظهار الرسالة الجميلة اللي انتم شايفينها هذه. الرسالة الجميلة أن هذا الجوال تم سرقته أو أخذه، فحاول ترجعه لأقرب متجر أبل يعني أساس أمورك كويسة. ولا ننسى أيضا أنه في كاميرات وفي أشياء جدا رسمية يتم اتباعها في أماكن زي كذا. أولا أمورهم راجعت لهم بالتأمين، فالتكاليف تم تغطيتها، وهذا اللي أنا أتوقعه. ولكن لما نتكلم على الكاميرات وعلى الناس اللي موجودة والأجهزة والكاميرا اللي موجودة في الجوال وإمكانية الوصول لهذه الكاميرا من نفس الشركة، فأظن أنه من أسوأ الأشياء اللي يقدر يفكر فيها شخص في الزمن هذا أنه يسرق جوال ويحاول يحصل على كامل إمكانيات هذا الجهاز، ومو يسرقوا من فرد، يعني فرد مقدور ونحاول أن نضبط الأمور، والفرد يقدر إذا كان مضبط Find My iPhone Find My Mobile يضبط أموره. بس يسرق الآيفون من شركة رسمية كبيرة تجيب مننا الفلوس بشكل مجنون، تسرقها من أبل وفي النهاية تتسك عليك، وفي النهاية فضحتك بقلاقل. ويمكن كمان نقول إنه في صور لهم أخذهم من نفس الأجهزة. المهم نستنى القصة وش حيصير فيها، والأجهزة اللي مسروقة من أكثر من مدينة، وأيضا تحديد المواقع اللي قاعد يصير على هذه الأجهزة، والقفطات البسيطة السهلة اللي قاعدين يسوي الشرطة على هالناس. نشوف تالي القصة وش حيصير. ونهاية الأخبار وكل أخبار جدا مبسوط أني رجعت معاكم، وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. قبل ما تشوف فيديو ثاني على اليوتيوب روحوا انستغرام على الرابط اللي موجود في الوصف، اشتركوا في المسابقة. ما تدري يمكن أنت واثنين من أصحابك، أنتي واثنين من أصحابك تحصلوا على جوائز وما كنتوا في العالم، وهذا شيء جدا رائع. أشوفكم على خير، سلام عليكم.